السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم كالعادة في محلات أثاث ثقة. مرحبا بكامل خاوتنا راهم يتابعونا عبر الفيسبوك، عبر اليوتيوب، عبر الانستغرام. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نوري لكم les modèles تاع les salles à manger. تفضل. بس كاين هذا الموديل six chaises. خاوتي للتوضيح فقط، هذا les modèles تاع l'importation مخدومين في ماليزيا. طلبتوا بزاف هذا le style، style تاع la Malaisie، style moderne. كيما راكم تشوفوا les chaises تاعو كيفاش يجو دايرين، ونشوفوا ال tissu تاعها بال anti-tache كالعادة، tissu anti-tache. و les pieds تاعو شوف كيف يجو دايرين. نروحو للموديل الثاني. الموديل الثاني في ال noir، demandيتو منا بزاف ال noir، وكاين اللي demandاو في ال blanc. ان شاء الله راح يكونوا كاينين، même راح يكونوا كاينين des meubles chaussures في ال blanc اللي راح نزيدو نعرضوهم عليكم. Bon هذا الموديل six chaises، les pieds تاعو صحاح ثقال، سما شاده روح هاد الطابله منايا chromé، والفوقا noir وفيها ال dessin تاع une fleur. و la chaise تاعها ها كيفاش دايرة من القدام، تحتها بال chromé، من الوراء فيها design شباب، حاجة moderne. نروحو le troisième modèle. هادو كامل سلعه مستورده خاوتنا. ال troisième modèle ثاني style تاعو très très moderne، six chaises. كيما راكم تشوفوا الكرسي تاعو كيفاش داير من الوراء، حاجة عصرية. خوتي فيما يخص الاسعار راح تلقاهم كامل اسفل الشاشة. نروحوا le tissu تاع الكرسي بال anti-tache كالعادة. هاد la salle à manger فيها 3 carrés en noir اللي خلاو style تاعها حاجة moderne خاوتي. خاوتنا التعليقات تاعكم يهمونا، طلبتوا بزاف امور مستورده. كاين même كيما راكم تشوفوا في هذا la vidéo، كاين ها هاد la salle، هاد la chambre à coucher تاع l'importation مستورده من تركيا، سلعه اصلية. كاين هاد la chambre à coucher ثاني تاع l'importation تركيا كالعادة. ال LED يمشي باللمس. هاد la chambre à coucher اسمها شانيل، وهاد la chambre à coucher اسمها ايمينونو. اتصلوا بينا برك وراح نكونوا في الاستماع، واي استفسار رانا معكم. هاد la chambre à coucher اسمها ايمينونو، على اسم مدينة في تركيا، مدينة سياحية. وهاد la chambre à coucher شانيل كما راكم تشوفوا le logo تاع شانيل كالعادة. ومازال خاوتنا نزيدو نوري لكم des meubles chaussures في ال blanc. غدا ان شاء الله راح يكون فيديو خاص ب les meubles chaussures، راهم دخلونا بزاف les modèles جدد. تابعونا، علقوا، اللي راه مهتم بالجديد تاع الاثاث، اثاث ثقة دائما تنوركم ان شاء الله بالجديد. La chambre à coucher trône هي مزهيه محل اثاث ثقة، الطلب عليها كثير. Le salon اللي قدمه لكم قبل قليل الاخ حليم، موديل ارك اللي السعر تاعو 13 مليون 500. La chambre à coucher ازميرالدا، même la chambre à coucher سيسيليا. كاين هنا ثاني la chambre à coucher جوزة اللي طلب عليها كثير، ونشكروا كامل ونباركوا كامل اللي استفادوا من العرض تاعها، اللي السعر تاعها 10,800,000 فقط، وكامله مكموله ب 13,800,000. لمزيد من التفاصيل اكتبوا برك chambre à coucher جوزة وتشوفوا كامل العرض تاعها بالتفصيل الممل. Présidentielle، هاد la chambre à coucher présidentielle اي واحد يدخل للمحل يوقف عندها وقت طويل. هذه بال bois hêtre، السعر تاعها 19,800,000. خاوتنا كالعادة محل اثاث ثقة دائما يعودكم بالجديد، ودائما عند الوقت تاعو انه كل اسبوع كل يوم دائما كاين موديلات جديدة. نشكركم على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.